طبعا نحاول ندخل الى هذا المكان هنا. يبدو أنه ضريح. في هذا المكان. هل هو ضريح؟ طبعا هذا هو ما يعتقد قبر زبيدة زوجة الخليفة العباسي هارون الرشيد، هنا في قصر زبيدة في هذه المنطقة، طريق الحج البري. طبعا جرى عليه بعض الترميمات. هنا يبدو أنه قبر زبيدة. السلام ورحمة الله. هذا إلمن القبر؟ سيد، هذا سيد، بس ما يعني مو يقال انه لزبيده؟ لا، يعني رواية ناس اهل ديرة هذول يقولون هذا نعم قبر سيد. نعم، مزار يعني مال سيد. اي بس هسه احنا نعرف هذا قبره هو، نقرا له فاتحة ما عرفنا يعني. هذا الحيد ما فيه. المفروض هاي الدولة يعني تعنيه ترتبه. نعم، هذا آثار حلوة هاي. ويقال أيضا أنه قبر زبيدة؟ على أساس هسه احنا روايات تقول سيد. نعم، سيد مزار هذا بعد ما أعرف. هو بكل الأحوال مزار، بس أنه لمن يعود تفاصيل أخرى. نعرف هاي. نعم، نريد نعرف، لازم نعرفها احنا. لازم نخلون في الدلالة على أنه هذا المكان لمن؟ قطعة. نعم، لازم أكو غير. الله يخليك، شكرا عيني.